احنا خدينا القرارات، يعني من نهار الجمعة هذه اللي جاية رايحين نحيو، كاين قطارات رايحين نحيوهم الكل كيما les trains تاع les couchettes. وعلاه les couchettes؟ كاين ست بنادم في بلاصة واحدة في 2 مترات مربع. Alors هذاك ثاني ال voyage طويل فيه 12 ساعه، 14 ساعه، هذا ياثر على النقل تاع الفيروس. Donc هاد les couchettes رايحين نحوهم نهار الجمعه، نحو les couchettes نتاع تبسه ونتاع توغورت وتاع عنابه وتاع بشار. تاع الولاية تاع Alger تاع la banlieue ما راحيش نمسوها، parce que لو كان نمسوها بالك يكثر الغاشي على الباقي تاع القطارات، وحنا ماناش حابين ينقص يكون الغاشي بزاف في القطار، وحنا ما نقدروش نحبسوا نهائيا القطارات. هذا décision تاع les pouvoirs publics.